يا مرحبا وسهلا فيكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج نصيحة طبيب. في حلقتنا اليوم بنتكلم عن أحد الأمراض المعدية اللي يمكن كثير من الناس يجهلونه رغم إنه موجود حوالينا، وخصوصاً بين الأطفال. مرض يعرف بالسعال الديكي أو ما يسمونه الشاهوق. ويمكن تسألون شو هو السعال الديكي وليش هالاسم الغريب؟ في البداية، السعال الديكي أعزائي المشاهدين هو مرض بكتيري شديد العدوى يصيب الجهاز التنفسي، يسببه نوع من البكتيريا اسمها بورتاديلا بيرتوسيس، واللي تنتقل عن طريق مخالطة شخص مصاب بالعدوى عند استنشاق الرذاذ الناتج عن السعال أو العطس أو الكلام أو ملامسة الأسطح المباشرة الملوثة بالإفرازات التنفسية. واللي يميز هذا المرض عن غيره هو صوت الشهقة القوية اللي تي بعد نوبة كحة طويلة، واللي صوتها عالي يشبه صياح الديك، وعشان شي سموا هذا المرض بالسعال الديكي. هذا المرض يصيب الكبار والصغار، وخاصة اللي مناعتهم ضعيفة، لكنه أخطر على الرضع خصوصاً إذا ما كانوا مطعمين، ووقتها إذا ما تم اكتشافه مبكراً ممكن يتسبب مضاعفات خطيرة توصل إلى توقف التنفس أو حتى دخول العناية المركزة. وعوامل الخطورة للإصابة بالسعال الديكي تتضمن: أولاً العمر، فالأطفال دون السنة أكثر عرضة للإصابة بالمرض بسبب عدم تلقيهم التطعيم. اثنين الحمل. ثلاثة ضعف الجهاز المناعي. أربعة مخالطة الأشخاص المصابين بالسعال الديكي. وبمجرد إصابة الشخص بالسعال الديكي يستغرق ظهور العلامات والأعراض مدة تتراوح بين 7 ل 10 أيام، وعلى الرغم من أنها قد تستغرق فترة أطول في بعض الأحيان، لكن بالعادة ما تكون هناك أعراض، وأعراضها خفيفة في البداية وتشبه أعراض الزكام، يعني سيلان في الأنف، احتقان، حمى خفيفة، سعال خفيف، وبعد أسبوع أو 2 تزداد العلامات والأعراض سوء، ويتراكم المخاط السميك داخل المجاري الهوائية ويسبب كحة لا يمكن السيطرة عليها. ويمكن لنوبات الكحة الشديدة والمستمرة لفترة طويلة تسبب تقيؤ بعد السعال، احمرار أو ازرقاق الوجه، صعوبة في التنفس، إرهاق شديد، وشهقة قوية بعد الكحة. ومع ذلك ما يعاني الكثير من الأشخاص من الشهقة المميزة، ويعتبر السعال الجاف المستمر في بعض الأحيان هو العلامة الوحيدة اللي تشير إلى معاناة الشخص المراهق أو البالغ. أما الأطفال والرضع فأحياناً ما يسعلون، لكنهم قد يعانون من صعوبة في التنفس أو قد يتوقفون عن التنفس، وهني تكمل الخطورة. ويتعافى المراهقون والبالغون غالباً من السعال الديكي دون أي مشكلات، وفي حالة حدوث المضاعفات فهي تكون بالعادة أعراض جانبية للسعال الحاد، مثل كدمات أو تشققات بالضلوع، فتوق بطنية، تمزق بالأوعية الدموية في جلد العينين أو بياضهم. أما عند الأطفال والرضع فمضاعفات السعال الديكي تكون أكثر شدة، خاصة للي تقل أعمارهم عن 6 شهور، وقد تتسبب في التهاب الرئة، تباطؤ التنفس أو توقفه، الجفاف أو فقدان الوزن بسبب صعوبات التغذية، تلف الدماغ، وفي الحالات الشديدة قد تؤدي إلى الوفاة. ويتم تشخيص السعال الديكي أعزائي المشاهدين من خلال أخذ مسحة من الأنف أو الحلق، وأحياناً تحليل دم أو أشعة للصدر إذا تم الاشتباه بالالتهاب الرئوي. والعلاج ممكن يكون بالمضادات الحيوية، وخاصة في بداية المرض، وتخفيف الأعراض عن طريق بعض الأدوية. وكذلك من المهم الراحة، التغذية الجيدة، والاهتمام بتناول السوائل الكافية. وإذا نتكلم عن الوقاية من السعال الديكي فنختصرها في 3 نقاط. أولاً، أفضل طريقة للوقاية من سعال الديكي أعزائي المشاهدين هي أخذ لقاح السعال الديكي
اللي يعطيه الأطباء في كثير من الأحيان مع لقاحات ضد مرضين خطيرين هم الخناق الدفتريا والكزاز التيتانس. ويسمى اللقاح الثلاثي. ويوصي الأطباء ببدء التطعيم في مرحلة الطفولة. ويؤخذ هذا اللقاح على 5 جرعات، يتم إعطاها عادة للأطفال من عمر 2 حتى 6 سنوات. ولأن مفعول اللقاح يقل بانتهاء مرحلة الطفولة، فمن الممكن أن يوصف الطبيب جرعات معززة، وخاصة للأشخاص البالغين واللي ممكن أنهم ياخذون جرعة معززة كل 10 سنوات، وكذلك للحوامل بين الأسبوع 27 و 36 من الحمل، عشان تحميهم وتحمي الجنين في الأشهر الأولى من حياته. ثانياً، المضادات الحيوية، واللي تستخدم لمنع انتشار المرض وحماية الفئات الأكثر ضعفاً. فمن الممكن أن يوصف الطبيب المضادات كعلاج وقائي، وخاصة إذا كان أحد أفراد العائلة مصاب بالسعال الديكي، أو في حال كان الشخص معرض للإصابة بأعراض ومضاعفات شديدة، مثل الحوامل، الرضع اللي تقل أعمارهم عن 12 شهر، الأشخاص اللي عندهم ضعف في المناعة، أو مشاكل مزمنة مثل الربو. وعندنا كذلك العاملين في مجال الرعاية الصحية واللي ممكن يحتكون بشكل مباشر مع المرضى. ثالثاً، عندنا الالتزام بالإجراءات الوقائية، وتشمل غسل اليدين بالماء والصابون بانتظام يومياً، تغطية الأنف عند السعال أو العطس، ارتداء الكمامات عند الإصابة بالسعال، عزل المصابين، وتجنب مخالطة المرضى بالأمراض التنفسية. وفي الختام، نصيحتنا لهاليوم أعزائي المشاهدين تقول: السعال الديكي مش بس كحة، هو مرض خطير وقد يؤدي إلى مضاعفات تهدد الحياة، لكن بخطوة بسيطة مثل التطعيم نقدر نحمي أطفالنا ونقلل من انتشاره في المجتمع. شكراً لمتابعتكم، ونشوفكم إن شاء الله في حلقة جديدة من برنامج نصيحة طبيب.